المهم الشيرات ان شاء الله تكونوا غاية، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير في حياة les parents تاعكم، les maris، ولادكم. وما ننساوش الموتى، نقولهم ربي يرحمهم ويوسع عليهم، وهما راهم معيدين فوق، احنا رانا معيدين تحت. فاني ربي يرحم عمتي وجدي وعمتي، يرحم كاع المسلمين ان شاء الله يا ربي. donc كيما يقولوا حنا اللاحقون هما السابقون، donc ربي كاع يرحمهم وفاني يرحم عمتي. donc مانيش غادي نكمل نزيد نهضر، donc après ان شاء الله كي نحبس البكا نرجع لكم ونقول لكم قعدوا معايا. donc راني حن partager معكم روتين صباحي في العيد كيفاش يفوت عندنا في الغربة. donc ان شاء الله يعجبكم، وفيديو متنوع. بديت لكم الصباح ونكمله لكم حتى العشية. donc voilà، هنايا راني نرغوي في اللافابو كيما راكم تشوفوا، جبت هادو les accessoires تاع ال salle de bain راني غسلتهم. donc voilà، راني بدلت شوية ال look تاع ال salle de bain، خاطر ندير ال rose وخاطر ندير ال blanc تاع la fleur. donc راني نقيت salle de bain، بدلت السربيته كيما راكم تشوفوا. هنا ماما راهي تخمل في la chambre تاعها كيما راكم تشوفوا، هنايا راهي خملتها. après كانت تسيق هنا la chambre، اختي راهي راقده. الصالون هنايا راه مخمل، وهنايا شيرات راني درت tapis كيما راكم تشوفوا، سيقنا الدار تاع الجايد. و donc voilà، شوفوا النكه ما شاء الله راهي معمره، فرق كبير 3 سنين اللي فاتوا وهذا العام، الحمد لله يا ربي ونشكروه ونحمدوه. donc هنايا بابا راه جا من صلاة العيد، رانا شربنا قهوة كيما راكم تشوفوا. donc ماما ما دارش بزاف صوالح، دارت مسمن، دارت قريوش، وهذه هي شيرات. donc ولينا مقصرين. donc دخلت ندوش شيرات، راني لبست هذه البدعية كيما راكم تشوفوا، درت déodorant و stick تاع نيفيا ريحتها بزاف شابه، stick راه قريبه يكمل لي، ودرت هذه البارفان تاع زاغا ريحتها بزاف شابه تهبل شيرات. شيرات في الفطور درنا حاجة خفيفة كيما راكم تشوفوا، ما partagيتش معكم parce que ما كاش عندي وقت. هنا après رحت نوجد روحي، لبست هذه la robe، la robe جاية simple، راني وريت لكم كيفاش جاتني بزاف شابه، ودرت لها des tresses. وهنايا رحنا نغفروا la famille تاع ماما، بابا وصلنا. donc هنايا رانا وصلنا، راني partagيت معكم داروا القهوة et tout. donc قصرنا غاية، ضحكنا et tout. هنايا راني رايحة نكمل معكم هذا الفيديو، ان شاء الله ربي يعجبكم، متنساوش like و commentaire و abonner لفيديو. مع السلامة.